السلام عليكم. حطيت post قلت فيه اش بان لكم نلعب شي لعبه، اقترحوا عليا في التعليقات. شخص واحد اللي صوت وصوت للقبول، واخا غير واحد، حيت انا شخص كيحب المتابعين ديالو وما لقيتش فكرة فيديو زوينة قبلت. فكرت شوية ان اللعبة نلعب هي تجي في بالي فري فاير، حيت عندي خبره متوسطه فيها وعندها جمهور كبير، هما اللي غيديروا متابعه دابا. واخا تليفوني ثقيل ما فكرتش بزاف، مشيت البلاي ستور حملتها، حملت اللعبة يعني. غير دخلت درت واحد الجولة خفيفة تمايا نشوف الاحداث، داكشي جديد قريبه يحطوا داكشي ديال جوجيتسو كايسن. بالمناسبة الانمي حرام، الا بغيتو ندير فيديو عليه قولوا لي في التعليقات. باينة كاين بزاف ديال التحديثات قريبه تنزل. ما علينا، ندخلوا game نوريكم المستوى ديالي في فري فاير. الا بان لكم شوية ال lag سمحوا لي، راه عندي جوج في ال RAM باش تعرفوا انا التليفون ديالي مدقدق ديال بصح، به كنسجل به كنمونطي به كندير كلشي، باش تعرفوا راه الا جاكم شي حاجة الصوت عيان ولا مونتاج عيان، اما التليفون مدقدق، ولكن ماشي مشكل، شوية بشوية. دابا نبداو ال game ديالنا. دخلت وانا ننزل نيشان في البيك، حيت انا واعر تبارك الله. غالبا كنزل غير في هاد البلاصة، كتعجبني كتجيني مزيانه. لقيت M4 و P90 وانا خارج لقيت هاد البنوته والضحيه ديالي الاولى، درت معاه اللازم، حطيت ثلجه ويبان ليا واحد اخر تيريت فيه، طلق عليا العنكبوت وهرب. عمرت ال medkit ديالي، سمعت شي وحدين كيدابزو، مشيت كنجري مخدم طريقه الكيلات. مع وصلت بان ليا واحد ضربته دغيا مات، وحتى الاخر ضربته جوج ضربات مات، حيت كان دمهم ناقص. كون كنت في بلاصتهم فايتي مع واحد ونتغدر، كنكره اللعبة، كي ماشي مشكل ديال اللعبة. وانا راجع سمعت صوت ال fight، خدمت mode سرقه الكيلات عاوتاني، ضربت واحد كان مخبي كيعمر دمو دغيا مات. غادي مسركل في البيك عاوتاني سمعت ال fight. هاد ال game شبعانه كيلات، بغيت ندور لهم من اللور باش ما يدوروش بيا ويغدرني واحد. درت شجرة وحطيت الثلجه بالزربه، خرجت لعندو لقيتو واقف ما عطلتوش. في نفس الوقت سمعت واحد مورايا تيريت فيه، تخبى مني قصدتو، بان ليا بغيت نضربو، حط الثلجه بالزربه، ضربني رديت عليه، تخبى بالزربه ولا ضربني. هنا عرفت القضية حامضه، بغيت ندير انسحاب تكتيكي ولكن رجعت. دار ديك الزلاجه، عرفت القضية ما حماناش. نقطة الضعف ديالي هي الزلاجه. هاد المرة ما درتش انسحاب تكتيكي، هاد المرة هربت نيشان، ولكن زرب عليا في الاخر ولاو رجعوني. واخا القلب سالا ما عرفتش علاش، باين التحديث الجديد. نزلت في البيك مربى ما ننتقم، بان ليا واحد بغيت نضربو نقص ليا النص في الدم، حطيت الثلجه نعمر دمي، خونا مشى كيجري ما عرفت مالو، حاولت نضربو ما حكمتوش. مشيت من اللور كنجرب في هاد الزلاجه حتى سمعت ال fight. كما العادة مشيت كنجري، هاد المرة عندي سلاح ديال القرب مزيان، مع نقصت خنقت الاول، الثاني تخبى درت له من اللور، دار القبض حتى انا درتو، ضربني نقص لي النص في الدم، بغى يعمر السلاح ما عطلتوش، صفر وحمر مهم يموت. درت القردولوتيت غادي خارج من البيك وانا نتغدر، تخبيت مور هاد الصنادق باش نشوف اللي غدرني. رميت قنبوله دارت الشخصية وحطيت الثلجه موراها، ما عرفتش علاش، واقيلا الخلعة ولا شي حاجة. دخلت عليا بربرتها مزيان، ولات هي الضحية الثامنة. لوتيتا ومشيت في حالي. غادي كندور لقيت هاد اللعيبة بغيت نجربها شوية، بدا بنادم كينقص بالزربه، ما عرفتش مالهم، شي واحد واقيلا جالس كيصفي فيهم. شفت راسي وسط الخريطة خفت نتغدر، مشيت للجناب ودرت الزلاجه باش الام ما تشدش فيا. شفت واحد ضربته ويرد عليا وتخبى، بان ليا ضربته صفر وحمر بهادشي ولا هو ال kill التاسع. بقيت غير انا وربعه ديال الناس. كملت ال game، بان ليا واحد ما حكمتوش، مشيت جيتو لقيت هادي كدابه ضربتها، حطت الثلجه بالزربه. عاوتاني بان هاد خونا ضربني وتخبى، ولا بان خلالي غير 40 في الدم، حتى انا كذلك خليت له غير شوية. درت الثلجه باش نعمر دمي، جات عندي هاد خيتي، حطيت عليها الثلجه بلا ما عمر دمي، ولكن ما جاتش عندي. مشيت عندها لقيتها واقفة، درت معاها اللازم، وبهذا ولاو عندي 10 الكيلات وبقاو غير جوج ديال الناس. تسنيت هذاك خونا حتى يبان، ما بغيتش نغامر حيت ما عرفتش الثاني فين كاين. شوية بان ليا جاي من الفوق، والاول حط الثلجه قدامي كيف ما العادة ديالو كيبان يتخبى، ولكن هاد المرة غدروه من اللور. خرجت عند الاخر ولكن زرب عليا خلالي 50 في الدم. شفتو عرفتو هو اللي قتلني قبيلة، ودابا جا وقت الانتقام. حطيت الثلجه وشيرت بقنبوله اللهي باش نعمر دمي، ولكن ال zone نقصت لي الدم وهو شير عليا بقنبوله ديال الثلج. هنا الصراحة دهشرت شوية، غير خرج ما عطلنيش، ضربني one tap وخسرت ال booyah. هاد ال game زوينة عليها درت لها حفظ باش نشاركها معكم. زادوني 122، رقم كبير بزاف. اللي بغى نلعب معاه شي game الا كان زوين نشاركو في القناة هنا عندي، يكتب لي ال ID ديالو في التعليقات. هذا ال ID ديالي، صيفطوا لي قولوا لي انا متابع باش نعرفكم. الا عجبك الفيديو دير معاك واحد like واشتراك، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.